السلام عليكم حبايب. نبدأ الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد. هاي هنا عندنا غسل المواعين، غسل المواعين الغداء. اليوم تعبانة أني، خليتهن بغسالة المواعين جمعتهن. أي المشكلة غسالة المواعين تجمعين الريوق والغداء والعشاء شوية. هاي هنا جمعت مواعين الغداء. هاي الغسالة نوعها سامسونج، خوش غسالة. هاي كل ما يصير مواعين احطن. اي هنا هاي وصلنا مواعين العشاء. هاي كنت كل ساعة يصير ماعون أشطفه، لازم يتنظف من الأكل وينشطف بالماء ويتخلى داخل الغسالة. هنا هسه هاي عندنا صينية العشاء. هنا بعد خلاص جمعت كل المواعين، راح أفتحها. هنا عندي هدوم محرم خيطتهن، جيت ورا ما خلصت أنظف الماكينة. آخر الفيديو أراويكم الهدوم اللي خيطتهن ومشترياتي المحرم. هاي ورا كل خياط لازم أنظف الماكينة، لأن أقمشة وخيوط تصير فلازم تتنظف. هذا شهم شريط القياس هذا. هاي الملابس أريد رأيكم بالخياط مالتي. هذا هم خياطي وبعد سود، وهاي الجنطة وحجاب. كتبوا لنا بالتعليقات شنو رأيكم. هذا خياط سريع لأن كان عندي عمال وخياط. يا حبايب مثل ما قلت لكم كان عندي عمال وخياط سريع هذا. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء في فيديو آخر.